دونك دابا نشوفو التمرين الرابع واللي قال لك حسب ليا فيه ليميت نتاع فان كتساوي هي لا بارتي اونتيير نتاع اكس زائد لا بارتي اونتيير نتاع جوج اكس زائد لا بارتي اونتيير نتاع 3 اكس تال لا بارتي اونتيير نتاع ان اكس على ان او كاري. قال لك حسب ليا لا ليميت نتاع هاد لا سويت هادي. باش غادي نحسبوا الليميت غادي نديرو لونكادغمون. كيفاش غادي نخدموا بلا داك القضيه نتاع لا بارتي اونتيير نتاع اكس صغر من اكس وكبر من اكس موان زيرو. دونك داكشي اللي غادي نطبقو. اول حاجه غادي نكتب هاد لا سويت هادي على الشكل نتاع واحد لاصون بسيغما باش تجيني سهله، اما هكا كتبان. دونك شنو اللي عندي هنايا؟ راه كيتبدل. هادي راه واحد في اكس زائد لا بارتي اونتيير نتاع جوج في اكس زائد لا بارتي اونتيير نتاع 3 في اكس حتى الان في اكس. دونك داك ليليمون اللي كاين حدا اكس هو اللي كيتبدل ليا مناش من واحد جوج 3 حتى الاكس حتى الان. دونك غادي يتبدل من واحد حتى الان. الوغ دابا عاد غنخرج سيغما ديالي. دونك تكون هي سيغما هادي واحد على ان مربع. ان مربع كتبقى ديما ما كتبدلش. هاد الاكس كيبقى ديما. دونك غنخليوه لا بارتي اونتيير ديال اكس. دونك حنا نشوفوا اللي كيتبدل اللي حدا الاكس. هذا اللي حدا الاكس نسميوه بكا، هو اللي كيتبدل ديما. داك الفاريابل اللي كيتبدل هو علاش كنديروا هادو نتاع لاصون. هذه اللي كتكون هنا وهذيك اللي كتكون هنا. دونك كا مناش كيبدا ليا من واحد وفين كيوصل حتى الان. صافي انا دابا كتبت لا سويت نتاعي على هاد الشكل هذا باش كتسهل الخدمه داك الساعه. دونك شنو غادي نطبق عليها هادي، ولكن انا عندي هنا كا اكس. دونك ندير انايا هنايا كا اكس بلاص اكس تولي عندي كا اكس. هنا لا بارتي اونتيير نتاع كا اكس وهنا لا بارتي اونتيير نتاع كا اكس. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نخلي هادي بوحديتها وهادي بوحديتها. غنجي وغندخل لاصوم هنا وهنا وهنا. دونك ما يتبدل ليا والو. لاصوم ملي كندخلو ما كيتبدل والو. دونك ندخل لاصوم من كا إيتيكال 1 جوسكا ان نتاع او ديال كا دو اكس صغر من لاصوم من كا إيتيكال 1 جوسكا ان ديال كا اكس كا إيتيكال 1 جوسكا ان. ونفس الحاجه بالنسبه لهادي كا إيتيكال 1 جوسكا ان ديال كا دو اكس موان زان. شنو غادي ندير؟ نجي نحسب هاد لو تيرم هذا ونحسب هاد لو تيرم هذا. نحسب بعدا لو تيرم اللي ملهيه باش منو غادي نستنتج هذا او نتاع كا دو اكس شحال كتساوي ليا كا إيتيكال 1 جوسكا ان. هاد الاكس هذا عندنا ما كيتعلقش بداك لي فاريابل نتاع سيغما نتاعي نتاع لاصوم نتاعي. دونك ممكن نخرجوه على برا. تبقى لي غير هادي كا إيتيكال 1 جوسكا ان ديال كا. هاد لاصوم هذا راه باين معروف واللي هو اكس ان عامل ان زائد واحد على جوج. هذا خلاص راه كنا كنخدموا به ديما، وخصوصا في دوك لي كونكور نتاع الباك راه كاينين بزاف نتاع لي صوم. كاين لاصوم نتاع كا ولا صوم نتاع كا مربع. المهم راهم كاينين بزاف خصنا نكونوا عارفينهم. ها هو الاول. دونك يساوي هو اكس ان عامل ان زائد واحد على جوج. هذه كامله كتساوي هاد لا كونتيتي هذه خصنا نكونوا عارفينها. عاوتاني باش نحسبوا هذه في كا إيتيكال 1 جوسكا ان ديال كا دو اكس موان زان. هادي دخلتها هي في لاصوم. غنزيدها حتى لهنا باش ما نمشيوش غلطان. دونك كنفرق لاصوم. هي هاد لاصوم هذا كا اكس كا إيتيكال 1 جوسكا ان ديال كا دو اكس موان لاصوم ديال 1 كا إيتيكال 1 جوسكا ان. هادي غتساوي ليا هي اكس في ان عامل ان زائد واحد كلشي على جوج. وهادي لاصوم من كا إيتيكال 1 جوسكا ان تاع واحد هي ان ناقص ان. دونك انا دابا وصلت هنا. شنو غادي ندير؟ صافي
دونك نمسح هادشي اللي عندي هنايا ونكمل. نمسح هاد ليكزيرسيس 4 باش تبقى لي ليسباس. دونك انا حسبت هذا وحسبت هذا، دونك غتبقى ليا دونك يبقى ليا لا سوم ديال او نتاع كا اكس من 1 جوسكا ان، كا تيغال 1 جوسكا ان صغر مناش من اكس في ان عامل ان زائد 1 على 2. وهنا غتكون هادي اكس في ان عامل ان زائد 1 على 2 ناقص ان. دونك شنو غادي ندير باش نوصل انايتي لا سويت نتاعي؟ خصني نقسم على ان مربع. دونك نقسمو على ان مربع، هنا نقسمو على ان مربع وهنا نقسمو على ان مربع، هنا على ان مربع وهنا على ان مربع. الوغ دابا ملي نحسبو الليميت نتاع هادي غنشوفو شحال غتساوي لنا. هنايا تي ان عامل ان زائد 1 على 2، دونك ناخدو ان مربع على ان مربع غتبقى لنا هي 1، وهنا عندنا اكس على 2، دونك غادي تمشي لنا عند اكس على 2. هاي حسبناها. هادي عاوتاني هي هاديك نيت تمشي لنا عند اكس على 2 وهادي تمشي لنا عند 0، دونك اكس على 2 ناقص 0 هي 0. الوغ هادي كتمشي لنا عند اكس على 2 وهادي كتمشي لنا على اكس عند اكس على 2. دونك شنو كيعني هادشي؟ بلا فان غتمشي لنا عند اكس على 2. هذه هي لا ليميت نتاع لا سويت نتاعنا فان. هكا نكونوا كملنا هاد التمرين، ونتلاقاو في تمرين اخر.